Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Ayan Uddin, age 11 years, group 3, Surah Al-Ma'arij from Juz 29. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا صدق الله